السلام عليكم. جيت اليوم نشارك معكم واحد l'astuce كيفاش تغسلوا ال Thermomix ديالكم اللي يولي لكم في هذه الحاله. تكونوا طيبتوا فيه شي حاجة بدا كيحرق لكم. هانتوما شوفوا راه من الداخل وحتى هنايا في هاد الجناب الا لاحظتوا يبان لكم شوية هكا بقى شاد. Donc شنو غادي نديروا اليوم؟ غندير واحد ايترو تقريبا ديال الماء، راه ايترو غادي يوصل تما، تعرفوا راه ايترو. المهم غير تكبيري، المهم هو خاص هذوك، خاص غادي نزيد شوية ديال الماء اكثر، خاص حتى يتغطاو الماس كاملين. Voilà تقريبا واحد ايترو ديال الماء. Voilà l'astuce ديالنا هي هادي ديال lave-vaisselle، غادي ندير وحده بحال هكا، غادي نسد ب le couvercle. وبالنسبة لهاد الصفوريه هادي حتى هي عندي une astuce غادي نبارطاجيها معكم من بعد ان شاء الله. وغادي نسد ب le gobelet doseur باش داكشي ما يبداش يخرج ليا. غنجي ال Thermomix ديالي، غنمشي هنا غادي ندير nettoyage، غادي نهبط حتى ل rissolage وغنخليه يغسل. تلاقاو مورا ما يسالي من بعد 15 دقيقة تقريبا. Voilà من بعد ما سالا غادي نشوفوا النتيجة ensemble. ها هو الدخان، لان ال rissolage كيطلع la température ديال ال Thermomix. هانتوما ملي بان لكم هنا شاعل بالاحمر يعني راه le bol سخون. وهذه هي النتيجة من بعد ما خويتو من الماء. Franchement ها هو تنقى ولا جديد. Je valide.